السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده اختبار للبرنامج اللي هو ال 12 دقيقة. ده أصغر برنامج غسيل تقريبا سمعت عنه في غسالة. 12 دقيقة غسيل وتشطيف وتجفيف. طبعا ده لازم تكون كمية الهدوم بسيطة جدا، يعني أنا هنا مثلا هدوم أولادي طقم خروج كده، أنا قلت عايزة أغسله على السريع، فأنا هشغل على برنامج اللي هو ال 12 دقيقة ونشوف كده هيعمل ايه. أنا حطيت الهدوم اهي، وبعد كده هقفل الباب. الغسالة طبعا أول ما بتشتغل بتبقى فاصلة باور، وبعدين انت بتشغلي الباور من هنا. ودرجة السخ عاملها 0. يعني البرنامج ده يا جماعة بنشغله على ملابس يعني ما تكونش متسخة قوي. يعني دي هدوم ولادي خرجوا ونجوم بيها، يعني كانتش متوسخة قوي، فانا كنت بس عايزة اغسلهم علشان يبقوا جاهزين لو انا محتاجاهم ولا كده. فانا شغلت على برنامج الربع ساعة، وهشوف النتيجة بعد كده واقول لكم عادي. لو تبصوا معايا هي كده خلصت الغسيل تقريبا، اخدت حوالي 4 دقايق غسيل، ودلوقتي دي مرحلة الشطف. بتسحب المية دلوقتي زي ما انتوا سامعين كده صوت المية. دلوقتي لسه باقي في البرنامج 7 دقايق، هو هيشطف، هنشوف وقت الشطف والعصر هياخد قد ايه. دلوقتي الغسالة بدأت مرحلة التجفيف، هي خدت 6 دقايق بالظبط مرحلة الشطف، ودلوقتي هتاخد دقيقتين في مرحلة التجفيف. هنا بدأت تلف علشان تستعد ان هي تجفف، بس طبعا اللف ده هيزيد زي ما انتوا شايفين كده. دي مرحلة التجفيف، طبعا بتلف بسرعة جدا عشان تجفف. الغسالة صوتها هادي جدا، الصوت ده صوت وشفط المية. نبص معانا كده، هو الوقت لسه دقيقة بالظبط او ثواني. اللفات زادت خالص اهي. ودلوقتي اخر شطفة اللي هي الشطفة النهائية، تشطف وهي بتلف علشان تشطف الهدوم كويس. كده خلاص هي بتخلص دلوقتي، اخر حاجة في التجفيف خالص اهي. زي ما انتوا سامعين كده صوت الموتور يكاد يكون مش مسموع اصلا، هو في الفيديو يمكن يكون اعلى من الطبيعة كمان.
كده يعتبر الغسالة خلصت غسيل. كده خلاص الغسالة خلصت خالص اهي. بتعمل اند وبعد كده بتفصل البوردة خالص. كده خلاص الغسالة خلصت الغسيل خالص. دلوقتي تعالوا نشوف الغسيل اللي فيها. زي ما انتوا شايفين كده، طبعا الجينز تقيل بيحمل ميه، بس هو طلع يعني حلو اهو مندي. ده برضو فستان من القطن، برضو مندي، يعني تجفيف كويس. هو برنامج طبعا بيسعف جدا، 12 دقيقة يعني ما ياخدش وقت نهائي. الغسيل ما شاء الله طلع حلو قوي ونضيف جدا. على فكرة في ابيض هنا، وطبعا هدوم الاطفال بيبقى فيها اوساخ. ما شاء الله طلع حلو قوي اهو. وده كان اسرع برنامج شفته تقريبا في غسالة 12 دقيقة فعلا، يعني وقت قياسي. يعني يا دوبك تعملي اي حاجة وتيجي رجعي تلاقي الغسيل بتاعك خلصان. طبعا قلنا للغسيل البسيط يا جماعة، يعني كمية قليلة، حاجة انت مستعجلة عليها، إيه مثلا طراح، شرابات، اي حاجة تكون خفيفة يعني. ما تحطش حمولة كاملة على 12 دقيقة، طبعا يستحيل يتنضف كويس. في نصيحة مهمة جدا يا جماعة، بعد ما تخلصي الغسالة يا ريت الغسالة تتساب مفتوحة على الأقل نص ساعة تتهوى. والمكان اللي هو ده تلاقي فيه بواقي ميه، يا ريت بالفوطه كده تنشفي الاماكن دي كويس قوي، مكان الميه اللي فيها. يعني انا عامله فوطه مخصصه للغساله، ان انا بعد كل غسيل لازم اجفف الميه دي وامسح الجوان ده كويس، وننشف كل الميه اللي فيها كده. وبعد كده تسيب الغساله مفتوحه شويه عشان ما يبقاش يعني البواقي الميه والقفله الغساله بتخلي الغساله مع الوقت تعمل ريحه وتعمل فطريات في المكان ده، وتلاقي المكان ده اسود، وبعد كده بتشتكوا من ريحه الغساله اللي مش كويسه. فهي دي من الاسباب الاساسيه للموضوع ده. فيا ريت الغساله تتهوى كويس بعد كل غسله علشان تحافظي على الغساله بتاعتك ونظافتها، وان هي ما تاثرش بعد كده على ريحه الهدوم بتاعتك. في نهايه الفيديو اتمنى ان انتوا تدعموني. اللي ما اشتركش في القناه اتمنى ان هو يشترك. يا ريت تدعموني بلايك او كومنت، اكون شاكره لكم جدا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.